السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. البنات، جبت لكم واحد الكعكات، الكعك الشمالي كيجي رائع، مقاديره بسيطة. فيها البنات واحد البيضة، فيه نديرو نضيفوا عليها واحد القبيصه ديال المليحه، نطربو مزيان باش تذوب ديك المليحه. كنضيفوا عليها البنات كاس ونص ديال الحليب. هنا تقطع لي واحد المقيطع فيه كاس لاروب ديال سنيده، وتنقصوا على كاس لاروب كاع باش ما ديروش الحلاوة بزاف. ديروا واحد الخماره البنات، غير تقطع لي داك المقيطع ديال سنيده عندك وتسهاو على سنيده. هنا البنات كنجيبوا هاد الخبيزات ديالنا، كنقرصوا على هاد الشكل هذا، وكنديروا فيها دوك الدوائر هكايا، كنقطعوهم بداك ال cercle، وكنديروهم بعض الثقوب الوسط، غير تقيبه تقيبه الوسط. كندخلوهم الفران يسخنوا، كيصبحوا على هاد الشكل هذا. كيجيو زوينين بزاف البنات، وكيجيو في الفطير ديال الدراري ما مقهومينش، ما فيهمش ليدام بزاف كما شفتوا. راه شفتوا ما فيهمش كاع ليدام. واحد نص كاس ديال الزبدة، ناشفين وما يديروش على الدراري على المعدة ديالهم. وهذا باقيين وليداتنا صغار هكا في الصباح ملي كيبغيو يمشيو للمدرسة ولا ملي كيدخلوا في العشية. هنا كندهنوا لهم الوجه ديالهم بشوية ديال المربى، وكنديروا لهم شوية ديال الكاوكاو على هذا الشكل هذا. نتوما كتشوفوهم كيفاش تيجيو رائعين وفنين. هنا كنديروا بعض الخطوط عشوائيين ديال الشوكولاط ابيض. يمكن لكم البنات الكاوكاو تضيفوا عليه ال vanille، ضيفوا عليه ال vanille كيجي واحد النكهة ديالو زوينة. انا ما كانش عندي ال vanille يعني ما ضفتوش، ولكن ضيفوه. هنا بغيتو تصايبوا غير فوق اليد ديالكم، فوق الكفة ديالكم هكا. ما بغيتو شي كديروهم في واحد الاناء بحال هاد الطبيصيل ولا اللاطانيت كتدخل الفران، وكتزوقوهم هاد الزواق هكا. كتجيو خطوط عشوائيين، كيجيو رائعين وفنين. هاد الكعكات كيجيو زوينين ولداد. ولا بغيتو la vidéo على كمالتو نتوما تدخلوا الفيديو وتشوفوه. كيجيو على هاد الشكل هكا فتيين، وكيجيو على هاد السمك هذا كما كتشوفوا نتوما. شوفوا السمك ديالهم البنات، كيجيو رائعين وفنين هانتوما. وبالصحه والراحة، الله يعاونكم. السلام عليكم.